إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا وما أرسلنا عليهم وكيلا ربكم أعلم بما قال كم لبثتم قالوا لبسنا يوما أو بعض يوم غير أن قال إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك لا إله إلا رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر فإنما يسأل عند أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفع وجوههم النار وهم فيها خالدون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون كنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ظالمين ربنا أخرجنا منها فإنا ظالمين قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وهذا خير الراحمين فاتخذتم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منها تجهلون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل قال إن لبثتم إلا قليلا قال إن لبثتم إلا قليلا ولو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم أبشرا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو من دون الله مع الله لا لا برهان له به فإنما يصابه به عند ربه حسابه إن الله يغفر الكافرين قال ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل ربي اغفر قال كم لبثتم في الأرض سنين قال بسم الله ربك أعلم بما في السماوات أعلم بما في السماوات والأرض وما في السماوات والأرض ولقد وآتينا داود زبورا قل الذين زعمتم من دوني فلا يملكون كشف الضر عنكم ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون ربنا غلبت علينا شقوتنا ولا تهلك الذين يدعون أولئك الذين يدعون